إن أردت الفلاح، إن أردت البركة، اجعل لك وردا في كل يوم من القرآن، لا تضيعه ولا تهمله ولا تتركه أبدا، لا بد منه. وكما قال الفضلاء: اجعل لخير الكلام خير اليوم، اجعل لخير الكلام خير اليوم. لا تجعل للقرآن الوقت الضائع، لا تجعل للقرآن الوقت الميت، بل اجعل للقرآن خير يومك. وخير وقت لقراءة القرآن هو ما قبل الفجر وما بعد الفجر. ما أجمل من أن تجعل لنفسك وردا تقرأه في كل يوم، إما قبل الفجر حتى تصلي الفجر، وإما بعد أن تصلي الفجر حتى تطلع الشمس. والله جربوها وستذكرون، ستجدون من البركة والطمأنينة والأمن النفسي والراحة وقلة المشاكل والبعد عن الشرور ما لا يعلم قدره إلا الله سبحانه وتعالى.